السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنديرو فلوريستيك اس في اس 4 وغنديرو بالضبط لي بتيريدوفيت لا بارتي ديال البتيريدوفيت اللي غندير فيها ثلاثه لي فيديو. هاد الفيديو غادي نشوفوا لا بارتي 1 دابا نشوفوا ملي تكونوا واحد الكلاد، وفي الفيديو الثاني غنديرو كلاد اخر، وفي الفيديو الثالث غنديرو كلاد اخر وغنكونوا سالينا. سي تري بون، دونك ركزوا معايا راه غادي تفهموا مزيان ان شاء الله. دونك نبداو. شنو هما لي بتيريدوفيت؟ نعرفوا عليهم شي حوايج اللي ما عارف كاع اصلا اشنا هما. يبتغيلو في نعم سيدي هما واحد لي بلونط فاسكولير. باش نقول فاسكولير يعني عندهم كزيلام وفلويم. الكزيلام تيصيفط لنا في لي بلونط، المهم تعطيهم الماء والاملاح المعدنيه المينرال ايلو. والفلويم هو سميتو ترونسبور ديال السكر اللي يتقاد في لي فوي يمشي للاعضاء الاخرين. سي تري بيان. هادو هما بحال قلتي العراقه ديالهم، ما عندهم لا فلور، لا يعني ما تعطونا لا حبوب شي حاجه ناكلوها لا والو، لا ما عندهمش الورد دونك دي فلور. Ils sont donc des cryptogames vasculaires, vascularisés. مزيان. Ptéridophytes ou cryptogames vasculaires عندهم l'appareil végétatif H، تتكون دي تيج دي فeuilles دي racines ولا rhizome ولا لي racines. دونك راه مطورين ماشي بحال البغيوفيت داكشي الاخر. سي تري بيان. لو سيكل دو ديفلوبمون ديالهم فراه عنده واحد لا فاز ديبلويد، يعني دوزيام كتر دومينونت، هي الاول هي اللي كثيره على لا فاز ابلويد اللي تيكون فيها الغاميتوفيت لي غاميت زعما. سي تري بيان. دونك هادو دي كاركتيرستيك جينيرال عليهم، معلومات بسيطه. دابا ندوزو لاهم حاجه اللي هي لي كلاد اللي غادي نشوفو. غنشوفو هاد لي كلاد كاملين، كل فيديو ندير فيه كلاد. هاد الفيديو هذا غندير فيه ليكوفيت، ندير فيه ليكوفيت. سي تري بيان. ندوزو نبداو نعم سيدي ليكوفيت ديالنا. ليكوفيت ديالنا باش يتميزو كاملهم عندنا ليكوبود سيلاجينيل اي لي زويتيس. هادو كاملهم غادي نشوفوهم كتكون هاد الكلاد من هاد الشيء هادو، من هاد الانواع هادو كاملين. سي تري بيان. اللي هما ثلاثه لي فامي فهاد ليكوفيت. عندي ثلاثه ديال لي فامي. عندي ليكوبودياسي، سيلاجينيلاسي، زويتاسي. عقلوا عليهم. دونك عندي 6 لي جونغ اللي فيهم 6 لي جونغ 800 اسبيس. حنا نقراو غير بعض لي اسبيس. عقلوا لي على لا فامي بالضبط: بتيريدوفيت، ليكوفيت، ليكوبودياسي ولا ساليجيناسي ولا زويتاسي. دونك تيتميزوا ليا كذلك بانهم تيغيستر واكواتيك. تيغيستر بالنسبه لليكوبودياسي وسيلاجيناسي وزويتاسي فراه سون دي بلونت لي سميتو اكواتيك وتكونوا صغار في الحجم. بطبيعة الحال عندهم غاميفيكاسيون ديكوتوميك، سوف لي زويت. الزويت ما عندهمش ديكوتوميك، نشوفوا غاميفيكاسيون عندهم كي دايره. دي ميكروفيل. ميكروفيل هما الاوراق ديالهم. الاوراق ديالهم فيهم واحد النيرفيور بحال قلتي واحد الخط ديز من الوسط، ان سول نيرف تسموا هادو ميكروفيل. وعندي ايزوسبوري عند ليكوبوديوم، يعني عندهم سبور واحد النوع واحد، ولكن اللي تيغو سبوري عند الاخرين سيلانجينين لاسي و ايزوتاسي عندهم ايتيروسبورين سبور مخلط. سي تري بيان. تمنى هادو كاركتيرستيك عليهم مجموعين تيتشاركو فيهم. سي تري بيان. تمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دابا غندوزو لي فامي اللي تيهموني. نبدا بالليكوبودياسيون ديطاييهم، نشوف اهم لي كاركتيرستيك ديالهم. ها هما لي فامي، تروات لي فامي غنشوفو في هاد الفيديو. عند ليكوفيت الكلاد غنديرو ليكوبودياسي، سيلاجينيلاسي، زويتاسي. سي تري بيان. نبداو نعم سيدي بلا فامي الاولى اللي هي اف 1 ليكوبودياسي. سي تري بيان. باش تميز ليا ليكوبودياسي، قبل ما نشوفو باش تتميز غادي نشوفو السيستيماتيك. السيستيماتيك غادي تبدا انت من بتيريدوفيت، بتيريدوفيت، ليكوفيت، عاد تدير لا فامي ليكوبودياسي، عاد لو جونغ ليكوبوديوم، عاد الاسبيس ليكوبوديوم كلافاتوم. سي تري بيان. هادي هي السيستيماتيك اللي بتعطي البروف لا سولك. تندوز دابا ليكوبودياسي، نشوفو هاد لا فامي، نشوفو سميتو الكاركتيرستيك ديالها. الكاركتيرستيك ديال هاد لا فامي كتكون عندهم ان تيج دريسي ديكوتوميك. ان تيج دريسي ديكوتوميك يعني تيج دريسي هكا مستقيمه، وديكوتوميك فيها تفرعات هكا مفرعه بالاوراق. هاهي انا كذلك. ميكروفيل يعني الوراق ديالهم فيهم واحد، واحد لكم شي ورقه فيهم واحد العرق ديز من الوسط، واحد الخط ديز من الوسط، تيتسموا دي ميكروفيل. تيج غامبونت عندهم بعض
تيج غامبونط هي زحفة هكا، هادي زحفة كيما تشوفو معايا هنا. عندهم دي غاسين ادفونتيف كيما تشوفو معايا، هما لي غاسين ادفونتيف هما متفرقين، ماشي بيفوتونت، ادفونتيف متفرقين في البلايص كاملين على البلان. سي تري بيان. دونك هادو لي كارactéristiques ديال لاباري فيجيتاتيف. دابا نشوفو لي كارactéristiques ديال لاباري بروديكتور اللي تتهمني بزاف. لاباري بروديكتور فعندهم عبارة عن ايبي سبوريفير، هذا هو لورغان ريبروديكتيف ديالهم، واللي بالصفر الفوق هنايا تشوفو معايا كدا هنايا ايبي سبوريفير. هذاك ليبي غادي نشدو غادي نحلو. اش نلقى فيه؟ نلقى فيه دي سبونج sur la face supérieure دي ميكروفيل. يعني الورقة الفوق ديالها غادي نلقى اش؟ غادي نلقى سبوروفيل، هذا كامل يتسمى سبوروفيل. ايزوسبوري عندهم ان سول تيب دو سبور. هذيك اسبورونجي يعني هي واحد ديتاي بزاف لما نشرحها لكم ما تفهموهاش، ما عندكم ما ديروا بها. سبور ان مارك كتير غادي. سبور فيه ثلاثه لي سيكاتريس كيما تشوفوا معايا. ها هو السبورونج، ها هي الميكروفيل هادي كامله، ميكروسبوروفيل كامله. تنجي هنا تلقى السبونج. هاد السبونج اللي حليتو غادي نجبد منو السبور اللي هي هادي تكون تري غادي. من بعد هادي تري غادي يعني فيها ثلاثه لي سيكاتريس، ثلاث الشرطات. من بعد تجيرمون تعطيني ان بروتال كيما تشوفوا معايا، تعطيني ان بروتال. هاد البروتال هذا فراه فوقو كايناش؟ كاين الغاميتوفيت. يعني الغاميتوفيت اللي فيه اش؟ اللي فيه لي اونتيغيدي اللي هما عباره عن سبرماتوزويد، والاخ كيقول لي عباره عن لورغان فيميل. هي تعطيني لو سفير د التريفيكونداسيون بيناتهم، تعطيوني هاد الشيء تاني ويعاود السيكل كما هو. هي عقلوا معايا. ايزوسبوري عندي ان سول تيب دو سبور، يعني بيكون عندي ان سول بروتال ايزو بروتالي. سي تري بيان. يعني عندها النوع بوحدها، هاد لا فامي بوحدها اللي هي ديال سيلانجيليس، اللي ديال سميتو باردون، اللي ديال لا فامي. هادشي اللي نصحكم تكتبوه مزيان، ليكوبودياس. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك شفنا لي كارactéristiques سيكسيوال و لي كارactéristiques ديال لاباري فيجيتاتيف. سي تري بيان. هما هادو كاملين. انت ما تبقاش تحفظ بالضبط هادشي كما هو، دير غير الصورة وبقى تتعقل نتاع كل حاجة. نعم الصورة بتعقل. سي تري بيان. ندوزو دابا لاش لا فامي الثانية اللي هي ليكوفيت. غندوزو لا فامي الثانية اللي هي سيلاجينيلاسي، على هذا الكلاد. وهذه لا فامي الثانية. هاد لا فامي الثانية كما تشوفوا معايا نفس القضية غندير لها سيستيماتيك حتى هي، ولكن تنبدا من بتيغيدوفيت ليكوفيت، وعاد غادي نجي نكتب سيلاجينيلاسي. لو جونغ سيلاجينيلا، وغادي نشوف جوج ديال لي زيسبيس. كاين عندي سيلاجينيلا دونتيكولاتا، وكاين عندي سيلاجينيلا بالونسا. سي تري بيان. لاباري فيجيتاتيف ديالهم قبل ما نشوفو لاباري ريبروديكتور نشوفو لاباري فيجيتاتيف، مقارنة بين هاد الجوج هادو. انا تهمني بزاف دونتيكولاتا. دونتيكولاتا سي بلونط هيرباسي، عارفين شنو هي هيرباسي؟ تيج غامبونت كوفيرت دو ميكروفيل. يعني تيج غامبونت زاحفة، مكايناش شي تيج دغيا هكا واقفة، زاحفة تتكون كما تشوفو معايا في الصورة. دي ميكروفيل عندها أوراق، كلهم هادو سميتو ليكوفيل عندهم أوراق فيها ان سول نيرفير، يعني ميكروفيل. ولكن عندهم جوج الأنواع، عندهم وحدين كبار غروند ميكروفيل اي بوتيت ميكروفيل. لي غروند ميكروفيل كاينين دوغسال كما تشوف معايا في الصورة، هما كاينين دوغسال هنا الدار ديال لا بلونط، هما هي وحدة أخرى هما هنا في الميتو. واللي صغيورين كاينين فونترال، هما باينين هادو صغيورين هادو كاينين فونترال. سي تري بيان. دونك مني عندهم دي فوي يعني دي ميكروفيل مختلفين، فراه تنسميوهم ان جروب ايتيروفيلون. يعني دي فوي عندهم لا طاي ديفيرونت، وحدين كبار وحدين صغار. دونك سون دي ايتيروفيلون لي فوي عندهم. عقلوا على هاد لي مونسيون تبيكم اللي تحطوا في الامتحان. عنده جوج سيلاجينين لا بالونسا. تيهمني فيها انايا ان لي ميكروفيل ديالها راه مرتبين، يعني بحال لا طاي عندهم بحال تنسميوهم اومو، يعني اوموجين اوموفيلون. سي تري بيان. تكونوا فهمتوا القضيه راه ساهله. دابا ندوزو لاباراي فيجيتاتيف ريبروديكتور. غادي نشوفو نعم سيدي دونتيكولاتا. هانتي تهمني بزاف. ديما
لورغان ريبرودكتور ديالهم فهو ان ايبيسبوريفير كما تشوفوا معايا هو هذا هو ليبيسبوريفير اللي هو هذا الشكل هذا ليبيسبوريفير الا حليتيه في التحت ديالو مشيتي ليه وحليتي في التحت ديالو غتلقى دي ماكرو سبوروفيل. حنا عندي جوج ديال لي تيب دو سبوروفيل عند هاد النوع عند هاد لافامي. عندي دي ماكرو سبوروفيل اللي كبار تيكونوا في لا باز ديال ليبي اللي هو هذا لا باز ديالو. فاش تنحلو اش تلقى هو علاش تسمى دونتيكيلات بعدا حيت كما تشوفوا معايا فلي فو تيكونوا مسننين على شكل ديال دون في الحواف ديالهم، وكذلك لا في كامله فرع على شكل واحد السنه بحال شي دون. هادي تسمى دونتيكيلات. سي تري بيان. دونك هادي معلومه. ماكرو سبونج فاش تنحل انا هذا كاملو تيتسمى اش؟ هذا كاملو اي بي حيد منه ورقه، ديك الورقه تتسمى اش كامله؟ تتسمى ماكرو سبوروفيل. يعني فهادي سبور، وبما انها اون فوي تنسميها فيل، وماكرو حيت فيها هادي ماكرو سبور كبار. سي تري بيان. دونك هادي كامله سي ان ماكرو سبوروفيل. نجي لهنا هاد البلاصه، هاد البلاصه هادي المومبران تشوفوها مغطيه ليا هادشي اللي لداخل تتسمى ماكرو سبونج. ونحل انا داك الماكرو سبونج غادي نلقى دي ماكرو سبور. غادي نلقى دي ماكرو سبور. سي تري بيان. تكونوا تري غادي يعني وكبير. سي تري بيان. تما تكونوا فهمتوا. تلقى ماكسيموم 4. سي تري بيان. دابا ندوزو الفوق اللي هو هذا فوق في هاد البلاصه. غنجيو غنحل شي وحده اش نلقى الميكروسبوروفيل اللي هو صغير. دونك ميكروسبوروفيل قلنا الورقه كامله كتسمى ان فوي. دونك فيل تنزيدها، وبما ان فيها لي سبور فتسميها سبوروفيل، وبما ان فيها دي ميكروسبور تسمى دي ميكروسبوروفيل. الورقه كامله. سي تري بيان. غنجي لهاد المومبران هادي وغادي نحلها في الورقه لتحت. هنا نلقى اش؟ الميكرو سبونج. هاد الميكرو سبونج اللي قطعتو حليتو غادي نلقى دي ميكرو سبور صغيورين. سي تري بيان. دونك عندي دي ميكرو سبور اي دي ماكرو سبور. هنا تيكونوا بزاف ديال لي ميكرو سبور بما انهم صغار تيخرجوا لك بزاف. سي تري بيان. دونك عندي ميكرو سبور و ماكرو سبور، يعني عندي دي سبور ديفيرون دو تاي، يعني ايتيرو سبور. وبما ان عندي ايتيرو سبور فعندي ايتيرو بروتالي. دونك ايتيرو سبوري ايتيرو بروتالي مكتوبه في الاخر كمعلومه اخيره. هاي سي تري بيان. تكونوا فهمتوا. دونك هادو هما الكاركتيرستيك ديال لاباري فيجيتاتيف وديال لاباري ريبرودكتور ديال الدوزيام فامي. دابا ندوزو لاخر فامي اللي هي لا فامي ديال اش؟ دي ايزويتاسي. سي تري بيان. هاد لا فامي عندي نعم سيدي سيستيماتيك ديالها. غادي نبدا من بتيريدوفيت، غادي نجي ليكوفيت الكلاد، وغادي نكتب لا فامي ايزويتاسي. غنشوف لو جونر ديال ايزويتيس، وغنشوف لي سبيس ديال ايزويتيس فيلاتا. عقلوا على لي سبيس مهمين. سي تري بيان. لي كاركتيرستيك ديال هاد لا فامي هذا فهي سي اون بلانت ايغروفيل تتعيش في البلاصه اللي فيها الماء تسمى ايغروفيل هيدريك. لا تيج عندهم كي دايره سو فورم دو بولب بحال شي بصله ولا اون بولب نواراتر. لا تيج ديالهم تيج عندهم صغيره بزاف. porte à sa face inférieure une couronne des racines adventives. بحال قلت شي تاج ديال لي راسين كاين عندك هنايا داكشي مفرع. سون دي راسين ادفونتيف مفرعه مع بعضها البعض. سي تري بيان. مانس اي ديكوتوميك. تنقولوا مانس يعني رقيقين بزاف، اي ديكوتوميك عندهم ديك التفرع على هذا الشكل هذا فورم دو ديكوتوم. سي تري بيان. في لا فاس سوبيريور عندي اش؟ عندي اوراق ان انسومبل دي فوي كيما تشوفوا معايا. هاد لي فوي هادو كي دايرين طوال ياك الونجي اي بوينتو، يعني مقنتين من الجناب ديالهم من الحواف ديالهم مقنتين بوينتو على لور اكستريميتي. سي تري بيان. لي فوي دو تيب اش؟ ميكروفيل ديما. علاش ميكروفيل؟ يعني ميكروفيل فيهم واحد العرق دايز من الوسط. سي تري بيان. دي عقلنا عليها مزيان. ولكن عندي دي ماكروسبوروفيل كاينين دي فوي اللي كبار طوال بزاف تسموهم ماكروسبوروفيل، وكاينين وحدين عندي ميكروسبوروفيل يعني صغار. لو مود دو في اكواتيك
ولا تعيش لنا بالضبط في بداية شي ضايع بانت لك كي تيكونوا هاد لي زويطاسي. كاين غير فوريكا في المغرب، فوريكا تلقاهم هما والاخرين اللي شفنا قبل. سي تري بيان. دابا ندوزو لا بايو بروديكتور. لا بايو بروديكتور راه بحال الاخرين اللي قبل، تا هما هما عندهم لي زورغانو بروديكتور كاشي ما باينينش مزيان. ماكرو سبونج عندهم كذلك ان ماكرو سبونج وميكرو سبونج، يعني ايتيرو سبوري دونك ايتيرو بروتاني. ساهله. ها هو فاش تنحلو ديك لافوي تتبان لكم بالخضر، ها هي نرجعو عليها ونحلوها. شتي هاد لافوي هادي، شتي هاد البلاصه هادي كامله، هاد الورقه هادي، ها هي الورقه كامله. نجيو حلها قطعها، نقطعوها من الجدر من لهنايا، تنطلعو من لهنايا نقطعوها كامله. اش بينا نلقاو؟ غادي نلقاو، نعم سيدي، غادي نلقاو هادشي هذا. نلقاو واحد الميكروسبوروفيل. علاش سميناه سبوروفيل ميكروسبوروفيل؟ حنا تجي ورقه كامله، دونك سيتي فوي، نديرو ديك فيل فيها لي سبور داخل، دونك سبوروفيل، ولكن فيها ميكروسبور صغار، دونك ميكروسبوروفيل. سي تري بيان. هذا اللي هنا تيتسمى ميكروسبونج، واحد المومبران. الا قطعتيها هذا كامل تسمى ميكروسبونج افيك لو فيلون. الداخل ديالهم كاين دي ميكروسبور، ولكن الميكروسبور مخفي، خافيه واحد لا مونغران ترونسبارون تتسمى لو فيلوم، هي اللي حابساه مخبيها تما. سي تري بيان. ونجيو نقطعو ورقه اخرى نفس النبته، غادي نلقاو ان ماكروسبوروفيل. انا نلقاو دي سبور كبار، شوفوا معايا، تسمى ماكرو فوي فيها دي سبور كبار تسمى ماكروسبوروفيل. هاد ليغول ما عندكم ما ديروا بها هاديك سي تراستيفوسي. المهم تيمنا هنايا الفيلوم اللي هي لا مومبرا اللي قلت لكم ترونسبارونت. الا حليتيها قطعتي واحد الغلاف اخرى غتلقى الماكرو سبونج، غتلقى لي ماكرو سبور. وهذا هاد لي ماكرو سبور مخبيين في الماكرو سبونج. سي تري بيان. هاد الماكرو سبور فراه تيكون على هاد الشكل هذا، تا هما فيهم سيكاتريس تري غادي. سي تري بيان. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال لي بتي غيلوفيت ديال الكلاد ديال ليكوفيت كاملين بلي فامي ثلاثه ديالو. في الفيديو ان شاء الله ديال لابارتي 1، في الفيديو الجاي ان شاء الله ندير لابارتي 2 غنديرو فيها الكلاد الاخر ديال سفينوفيتير، ما عرفت سميتهم كاع. المهم الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.